العودة من تترك الشجرة ومن تطيح ما تظل قيمة لها بين الشجر، بسرعة يبس لما تطيح على قاع، وبسهولة تصير كلش تنكسر. الشجرة هي تعلم آداب النبات، ومن كرمها توزع اللون الخضر. الغصن من يتطاول على الشجرة يوم ينسي، والشجرة هي اللي تنذكر. العافوا ابن الكاظم يدورون صيت، عافوا الألماس ركضوا للحجر. ظنوا الناس على منهجهم تسير، وهي يم الرضا تلتم البشر. البخور تميزه من عطر اللي بيه، من تحرق النار تشتم العطر. أهل بيت المصطفى ضحوا دماء حتى دين الله بوقتهم ينتشر. ويجي واحد وقح يطعن بالإمام، يعني يطعن بالكتاب وبالسور. هو لو ما صاير بأمر الإله كان ما ظل شامخ الهس القبر. شوف مشهد كلها تحت ايد الإمام، اي نعم تحت ايده من جو وبر. الله هو اختار أن يصبح إمام، بعد هاي المفخرة ماكو فخر. الجنة هي تزوره في يوم الخميس، وموكب من السما كل جمعة العصر. موسى ينزل ويا هارون ويزور، ويم ضريحة يصلي يعقوب الفجر. يلزم الشباك يوسف من يزور، ويما آدم عادل ويبقى شهر. ينزل إدريس النبي يوزع ثواب، ونوح اللي يسجل اسم كل من حضر، ونوح اللي يسجل اسم كل من حضر. عيسى جايب أمه ويزورها جاي، وينذر إبراهيم بثوابه نذر. وفاطمة كل يوم تحضر بالضريح، وللإجوا كلهم تقدم لهم شكر. اللهم صل على محمد وآل محمد. خادم حسن الله. الفخر مو للخالف وقال أنا هذا، للي رادوا ينسي وظل ينذكر. الجنة هي تزوره في يوم الخميس، وموكب من السما كل جمعة العصر. موسى ينزل ويا هارون ويزور، ويم ضريحة يصلي يعقوب الفجر. يلزم الشباك يوسف من يزور، ويما آدم عادل ويبقى شهر. ينزل إدريس النبي يوزع ثواب، ونوح اللي يسجل اسم كل من حضر. عيسى جايب أمه ويزورها جاي، وينذر إبراهيم بثوابه نذر. وفاطمة كل يوم تحضر بالضريح، وللإجوا كلهم تقدم لهم شكر. ويجي جبرائيل بأمر من الإله، وذخر للناس اللي اجت ياخذ صور، وتجي تتوسل الناس الفقر بيه. بجاهه تدعي الله وتنال الأجر. أبو محمد ما يرد طالب يجيه، أبو محمد ما يرد طالب يجيه. تحت قبته هناك ما يصعب أمر. اللي عنده مثلك يا الرضا باكر شفيع، يدخل الجنة وأبد ما ينتظر. صلوا على محمد وآل.